ازيكم يا احلى ناس في الدنيا؟ اخباركم ايه اعزائي المشاهدين؟ يا رب تبقوا كلكم في خير يا رب. اول حاجه احب اشكركم جدا على الدعم وعلى المسانده على طول وعلى ارائكم الجميله اللي بتيجي للقناه يوم بعد يوم، وجاهز لاي استفسار لحضراتكم لو عايزين تستفسروا سواء عن الحلقه دي او عن اي حلقه او عن اي جهاز تحبوا تستفسروا عنه. الحاجه الثالثه اللي يحب اعمل له حلقه مخصوص على جهاز هو شايفه او عاجبه من وجهة نظره يقول لي وانا تحت امره، يبعت لي بس على القناة. الحاجة الرابعة بقى محتاج دعمكم جدا. شيروا القناة دي لكل اصحابكم، لكل قرايبكم، لاي حد تعرفوه، خليهم يشتركوا في القناة ويعلوا ريت وريتش القناة جامد جدا في المشاهدة. رشحوا القناة ديت للناس كلها، ابعتوا على الواتساب وابعتوا في كل حتة القناة وخليها تعلى يوم بعد يوم. بفضل ربنا ثم فضلكم انتوا القناة دي هي عمالة تكبر وتعلى، ويا رب نقدر نظبط الدنيا ونعمل طبعا حلقات اقوى من كده وطريقه تصوير وطريقه مونتاج اقوى واقوى من كده ان شاء الله في المستقبل. ارائكم مهمه جدا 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 عشان نعلى بالقناه دي يوم ورا يوم. يلا بينا نبتدي الحلقه. النهارده هنستعرض تليفون من التليفونات الرائعه اللي من شركه وان بلس، وهو وان بلس ايس برو. التليفون ده نزل من شهر 8 تقريبا اللي فات، ولكن انا ما عملتلوش ريفيو. التليفون ده من التليفونات الرائعه جدا وسعره رائع جدا، لدرجه ان مواصفات التليفون وانا بشوفها لقيتها فعلا مواصفات قاتله وجميله جدا. شاشه قويه، كاميرات رائعه، بطاريه قويه، شاحن سريع جدا. علاوه على ذلك البروسيسور بتاعها قوي جدا بتاع التليفون ده. سعره كمان بقى فوق الكلام ده كله، سعره رائع جدا ومناسب جدا، يمكن اقل كمان من اللي موجود في التليفون، وهنعرفه ان شاء الله في اخر الحلقه. عشان كده تابعوا الحلقه دي لغايه اخرها وخليكم معانا عشان نستعرض التليفون اللي معانا النهارده اللي من شركه وان بلس، وهو وان بلس ايس برو. خليكم معانا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر للتكنولوجيا والمعلومات. اولا زي ما انا قلت بالظبط في المقدمه، شكرا جدا لجميع المشاهدين وجميع المشتركين عندي في القناه. شكرا جدا يا جماعه على دعمكم على طول. لو كان حتى دعمك ده بان انت تتفرج على الفيديو، او ان انت حتى تعمل لي لايك، او حتى لو عملت لي ديسلايك. شكرا جدا لو حضرتك بتديني معلومة وبتديني طريقة أقدر أنفذ بيها، أو نقد أقدر إن أنا أستخدمه عشان أبني القناة وأعليها من يوم بعد يوم. أنا عارف طبعا إن في ضعف في الماتيريال أو ضعف في التصوير أو ولكن ده فعلا لأني لسه بادئ لسه القناة ولسه ما شدتش حيلها، وإن شاء الله بإذن الله بفضل ربنا ثم فضلكم القناة دي تعلى كمان وكمان، وأقدر إن أنا أصرف عليها وإن أنا أقدر أخلي الفيديوهات تبقى بروفيشنال أكتر ومفيدة أكتر وأكتر. برضو مش هنسى أوصي حضراتكم يا ريت تشيروا القناة في كل حتة، لأصحابكم، لقرايبكم، على الواتساب، لأي حد تشوفوه. شيروا القناة وخلوا الناس تشترك بقوة. كل ما بيعلى اشتراك القناة وكل ما الناس بتدي آرائها، كل ما الريتش والقناة بتعلى يوم بعد يوم. بفضل ربنا ثم فضلكم القناة دي عمالة تكبر يوم بعد يوم. دعمونا بلايك، ديسلايك، كومنتس، قول لنا رأيكم في القناة ايه. لو حضراتكم حد فيكم حابب ان انا اعمل له حلقة مخصوص عن جهاز هو حبه، يبعت لي ويبعت لي في كومنتس، وانا ان شاء الله باذن الله اعمل واعد الحلقة دي وابعتها له لغاية عنده وانشرها عندي. وممكن كمان اقول اسمه لو هو حابب، ولو هو مش حابب حتى اعرف بس او انوه بصديق من اصدقاء البرنامج. يلا بينا نرجع للتليفون اللي معانا. وان بلس ايس برو نزل في شهر 8، قوي جدا، تليفون رائع بمعنى الكلمة. شاشة، كاميرا، بطارية، بروسيسور، حتى السعر بتاعه سعره رائع جدا جدا جدا. هنستعرض النهارده التليفون ده مع بعض، ولكن قبل ما استعرض التليفون مش هنسى زي كل مرة اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. بالنسبة لصندوق الوصف أسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركة جوميا،
وهي بتعمل عروض بلاك فرايداي او شهر نوفمبر عامه بيبقى عندها ديسكاونت. خشوا خدوا فكره عن المعدات، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده الرائع اللي من شركه وان بلس تحت عباءه اوبو، وهو وان بلس ايس برو. يلا بينا. التليفون اعلن عنه 9 اغسطس 2022، ابتدى يطرح للبيع في 15 اغسطس 2022، واعتقد ان هو بيتباع دلوقتي في مصر ولكن مش رسمي. انا ما شفتوش في امازون بصراحه، ولكن بيتباع في مصر على ما اعتقد يعني. ابعاد التليفون دوت 163 في 75.4 في 8.8 ملم. الوزن المقدر للتليفون ده 203.5 جرام. التليفون ده بيحض من الامام طبقه الحمايه جوريلا جلاس 5. الفريم بتاعه من البلاستيك، والظهر من الازاز برضو بطبقه حمايه جوريلا جلاس 5. التليفون ده مجهز ان ياخد شريحتين اتصال. نيجي بالنسبه للشاشه، فهي من نوع الفلويد ايموليد مليار لون، بريفريش ريت 120 هرتز، بيدعم تصوير او بيدعم مشاهدات ال HDR 10 بلس. النتس بيوصل ل 950 نتس. فعلا الشاشه من العيار القوي. مساحه الشاشه دي 6.7 انش، قوه استحواذ 87.9%، بريزولوشن شاشه 1080 في 2412 بكسل، بقوه 394 بكسل لكل انش. طبقه الحمايه زي ما احنا قلنا كورنينج جوريلا جلاس 5. بالنسبه للسيستم هينزل باندرويد 12 بالواجهه اللي معروفه الكالر الاو اس 12.1 بتاعه اوبو، وانتوا عارفين طبعا ان ون بلس هي خارجه او تحت عباءه شركه اوبو. البروسيسور او المعالج اللي موجود في التليفون ده من شركه كوالكوم هو سناب دراجون 8 بلس الجيل الاول، وده احدث حاجه. المعتمديه بتاعته 4 نانومتر، وده زي ما احنا عارفين هو اوكتا كور او ثماني النواه. النواه الرئيسيه القويه الاعلى بتاعته بقوه 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2. الثلاث انواع المتوسطه بقوه 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710. الاربع انواع الموفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. وحده الجي بي يو او وحده الرسوميات هي من نوع الادرينو 730. للاسف التليفون ده ما بياخدش كروت ميموري، ولكن عزقنا ان هو نازل بذاكره قويه. الذاكره اللي نازل بيها اما 256 جيجا بايت او 512 جيجا بايت، والرامات بتاعته برضو قويه. لا اما بينزل برام 12 جيجا بايت فقط مع ال 256، او بينزل ب 16 جيجا بايت مع 256 او 512 جيجا بايت. فرامات قويه جدا فعلا في التليفون ده. الذاكره من نوع اليو اف اس 3.1. بالنسبه للكاميرا، فالكاميرا هي في الظهر عباره عن مربع بسيط مايل ناحيه الشمال وداخل على الكيرف مع هيكل التليفون الشمال الجانبي او مع الفريم زي ما بيقولوا يعني. بيتخللوا فيه 4 بروزات او 4 دوائر بارزه، 3 منهم الكاميرا، والبروز الرابع هو الفلاش. الظهر طبعا عليه طبعا العلامه اللي معروفه بتاعت رقم 1 وعليها بلس اللي هو ال1 بلس اللي احنا عارفينه. الكاميرا الرئيسيه او العريضه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، بتدعم البي دي اي اف والاو اي اس والاوتو فوكس. الكاميرا العريضه او الزاويه العريضه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2، بتدعم الاوتو فوكس. اما الكاميرا الماكرو فهي 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. الدايره الرابعه اللي موجوده دي هي دول ال اي دي فلاش، 2 فلاش لونين اصفر وابيض بيدعموا التصويرات الاتش دي ار والبانوراما. بتوصل دقه الكاميرا في تصوير الفيديو لغايه 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. فعلا كاميرات من العيار التقيل القوي حتى في تصوير الفيديو. اما الكاميرا الرئيسيه فهي عباره عن هول بانش صغير في المنتصف الاعلى، ودي نازله بقوه 16 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4، ودي عريضه وبتدعم البي دي اي اف وبتدعم تصوير الاتش دي ار. اما تصوير الفيديو فبيوصل فيها 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. الصوتيات، اللاود سبيكر ستيريو من الاسفل ومن الاعلى،
وللاسف مفيش مكان لفتحه الجاك اللي هو 3.5 ملم. وحدات الكوميونيكيشن قويه، الواي فاي باحدث حاجه ودول باند، البلوتوث بفيرجن 5.2، الجي بي اس تراي باند وموجود، الان اف سي موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. البصمه اسفل الشاشه اوبتيكال وسريعه جدا للاستجابه، وبقيه السنسورز موجوده جدا زي بقيه التليفونات الفلاج شيب. البطاريه بقى حدث ولا حرج من نوع الليثيوم 4800 ملي امبير بشاحن سريع 150 واط. 150 واط يا جماعه، يعني تقريبا بتشحن 100% تقريبا 10 دقايق او ربع ساعه بالكتير قوي. شاحن سريع وقوي بيجي مع التليفون، بيمكنك ان انت تقدر تستهلك التليفون بسهوله جدا وتستعمله باي طريقه، لدرجه ان انت ممكن لو شحنته بس 10 دقايق ولا ربع ساعه تحصل على شحن او فول شحن كامل. التليفون ده بينزل منه الوان، لا اما المون ستون البلاك او الاسود، او الجرين، او الجنشن امباكت زي ما انتم شايفين اللون على الشاشه، او اللي بيبقى مايل شويه للموف شويه. سعر التليفون ده وقت تصوير الحلقه 500 يورو، يعني لو جينا نحسبها بالمصري على 25 جنيه وقت تصوير الحلقه تقريبا 12000 وشويه. تليفون بالمواصفات دي نازل بالسعر ده في قلب الظروف دي اللي احنا فيها وغلو الاسعار، تليفون رائع جدا جدا جدا. لغايه ان احنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب تكون الحلقه عجبت حضراتكم ومعلومات عجبتكم. اي استفسار انا تحت امركم، اسالوني بس وانا هرد على حضراتكم على طول. زي كل مره مش هنسى اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. لينك جوميا هتلاقوه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. خشوا خدوا فكره عن المعدات، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. مش هنسى اوصيكم انشروا القناه في كل حته، خلوا اعداد السبسكرايب تعلى اكتر واكتر واكتر. بفضل ربنا ثم فضلكم القناه دي بتكبر ونقدر نصرف عليها. شكرا جدا لحسن استماعكم، والسلام عليكم.